وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني وأخواتي، في يوم من الأيام كنت مسافرًا فدخلت إحدى المكتبات، ووجدت في هذه المكتبة كتابًا في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، واسم هذا الكتاب سيرة محمد، أي سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. مؤلف هذا الكتاب ليس مسلم، وإنما امرأة أمريكية أبوها رائد الفضاء المشهور وهو أرمسترونغ، وهي تسمى واسمها كارولين أرمسترونغ. هذا الكتاب سمته سيرة محمد، تعني به سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. تقول في مقدمة هذا الكتاب بأني قرأت سيرة العظماء في هذه الدنيا أو في الأرض، فما وجدت أعظم من هذا الرجل من البشر، ما وجدت أعظم من هذا الرجل. وقرأت بأنه قد نزل عليه كتاب مقدس، تقول. وعندما قرأت هذا الكتاب المقدس ما وجدت أعظم من هذا الكتاب. أعظم كتاب تقول وجدته هو هذا الكتاب. تقول لكن هناك المستشرقون عندنا أوردوا بعض الشبهات على سيرة هذا الرجل العظيم، وأوردوا كذلك شبهات في الكتاب المقدس الذي نزل عليه وهو القرآن. تقول أما الشبهات التي أوردوها في حق محمد، أي في حق النبي صلى الله عليه وسلم، فهناك الردود الكثيرة من قبل المسلمين على هذه الشبهات، وهي الردود المقنعة. وكذلك الكتاب المقدس أوردوا عدة شبهات هؤلاء المستشرقون عندنا في هذا الكتاب المقدس. ورأيت المسلمين ووجدت المسلمين قد أجابوا على كل هذه الشبهات إلا شبهة واحدة. تقول إلا شبهة واحدة لم أجد ردا عليها ولا إجابة عليها. ما هذه الشبهة؟ ما هذه الشبهة؟ تقول هذه الشبهة هي أنه في السورة الواحدة تأتي آيات، آية تتكلم عن موضوع، ثم الآية التي بعدها عن موضوع آخر لا ارتباط بينه وبين الأول والثاني، والآية الثالثة تتكلم عن موضوع آخر لا ارتباط بين هذا ولا هذا ولا هذا، والآية الرابعة كذلك. تقول هل من المقبول، هم يقولون هل من المقبول أن تكون كل جملة لا علاقة لها بالجملة التي قبلها ولا علاقة لها بالجملة التي بعدها؟ تقول فعلا قرأت بعض السور في هذا الكتاب، أي في القرآن في الكتاب المقدس، وجدت لا علاقة بين الآيات. آية تتكلم عن القتال، والتي بعدها يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير، وبعدها آية اليتامى يسألونك عن اليتامى. أذكر لكم مثالا، هي لم تذكر هذا المثال. وبعدها آية الزواج من غير المسلمين. ثم قوم الذين خرجوا من ديارهم هم ألوف حذر الموت. ما المناسبة؟ تقول لا أجد مناسبة بين هذه الآيات وهذه الجمل. عندما تجلس بقرب شخص، وهذا الشخص
كل جملة يتكلم عن موضوع. الجملة الأولى يتكلم عن السوق، الجملة الثانية يتكلم عن فلسطين ماذا حصل فيها، الجملة الثالثة يتكلم عن الطعام. تقول مالك ركز، تكلم عن موضوع واحد. عندما تنتهي من هذا الموضوع انتقل إلى موضوع آخر. عندما تحضر خطبة الجمعة، هذا الخطيب كل جملة يتكلم عن موضوع. تقول ما لهذا الخطيب؟ الظاهر أنه لم يستعد لهذه الخطبة، كلما خطر شيء في ذهنه تكلم عنه، أليس كذلك؟ تقول ما الإجابة؟ تقول هكذا وجدت، وهكذا يقولون في هذا الكتاب المقدس عن القرآن. فما الإجابة على ذلك؟ أعدت قراءة، إخواني ذهبت وأعدت قراءة كتاب الله عز وجل، وقد أتفحص في كل آية هل لها علاقة بالآية التي قبلها وبالآية التي بعدها. وجدت إخواني وأخواتي وأبنائي وبناتي بأن كل آية لها علاقة ومناسبة مع الآية التي قبلها والآية التي بعدها، بل كل سورة لها مقصد واحد، كل سورة لها مقصد واحد، وكل الآيات تحقق هذا المقصد. كل سورة لها مقصد واحد وكل الآيات تحقق هذا المقصد. ليس الأمر كذلك، ليس الأمر فقط مقتصر على هذا، بل كل سورة لها علاقة بالسورة التي قبلها وبالسورة التي بعدها. كأن القرآن عقد من الدرر، وفي منتصفه درة كبيرة، إذا سقطت الدرة تساقطت كل الدرر. فيسجد الإنسان تعظيما لهذا الكتاب، تعظيما لكلام الله عز وجل. وأنا أضرب لكم مثالا لهذا في تناسب السور، تناسب مقاصد السور. كل سورة لها مقصد واحد، ومقصد كل سورة لها علاقة بالمقصد السورة التي قبلها وبالسورة التي بعدها. أضرب لكم مثالا لهذا سورة الفاتحة. سورة الفاتحة مقصدها الأصول التي أرسل بها جميع الرسل إلى أقوامهم. ما هي الرسالة التي جاء بها جميع الرسل إلى أقوامهم؟ هي أصول ثلاثة. أصول التي أرسل بها جميع الرسل هي أصول ثلاثة. الأصل الأول هو التوحيد بأقسامه الثلاثة. الحمد لله رب العالمين، هذا أي توحيد؟ الحمد لله رب العالمين أي نوع من التوحيد؟ رب العالمين، توحيد الربوبية. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، توحيد الأسماء والصفات. إياك نعبد أي توحيد؟ الألوهية، توحيد العبودية. إذن سورة الفاتحة أولا تكلمت عن الأصل الأول وهو التوحيد بأقسامه الثلاثة: الحمد لله رب العالمين، الربوبية، الأسماء والصفات، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد، هذا توحيد الألوهية. بعد التوحيد كيف نوحد الله؟ كيف نحقق هذا التوحيد على أكمل وجه؟ بمتابعة النبي صلى الله عليه وسلم، نهتدي بهديه. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. من الذين أنعم الله عز وجل عليهم؟ المؤمنون. من على رأس المؤمنين وسيد البشر؟ من هو سيد البشر الذي يجب أن نتبعه؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. نقول ربنا اهدنا صراط النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الأصل الثاني وهو الاتباع. إذن الأصل الأول التوحيد، الأصل الثاني الاتباع، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا حققنا التوحيد وحققنا الاتباع
فحينئذ نحقق كمال التزكية لقلوبنا وأجسادنا وجوارحنا، فنزكي تصرفاتنا، نحسن في تصرفاتنا، في علاقتنا مع البشر وفي علاقتنا مع الله. عندما تحسن التصرفات وتزكي أخلاقك وتزكي جوارحك في تعاملك مع البشر ومع الله، تفوز برضا الله. وإذا لم نحسن التعامل ولم نزكي أخلاقنا ولا جوارحنا ولا قلوبنا في تعاملنا مع البشر ولا في تعاملنا مع الله، والعياذ بالله، ذاك يفوز بغضب الله. عندما لا تحسن التعامل مع الناس، ألا يغضب عليك الطرف الآخر؟ أليس كذلك؟ عندما لا تتخلق بالأخلاق الحسنة في تعاملك مع البشر، أيحبك الطرف الآخر؟ الشخص الذي تعاملت معه بلا أخلاق هل يحبك أم يبغضك؟ أسألكم، يحبك أم يبغضك؟ يبغضك. ولذا تقول غير المغضوب عليهم. عندما لا تزكي نفسك ولا تحقق التزكية تغضب البشر، فكيف بالله؟ لا تحسن التعامل مع الله تغضب الله. وإذا لم تهتدي بهدي النبي صلى الله عليه وسلم تكون قد زللت ولا الضالين. ولذا هذا الأصل الثالث، التزكية، الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هذا الأصل الثالث. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت، في حديث البخاري، أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا لا إله إلا الله، هذا التوحيد، وأن محمد رسول الله، هذا الاتباع، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. إقامة الصلاة ماذا؟ إن الصلاة تنهى إذن تؤدي إلى التزكية. يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، والزكاة تزكية كذلك للنفس، تزكية للمال. إذن هذه الأصول الثلاثة التي بعث بها جميع الرسل، التوحيد والاتباع والتزكية، جمعها الله عز وجل في سورة الفاتحة، وإذا افتتح بها القرآن. هذه الأصول الثلاثة التي أرسل بها جميع الرسل، التوحيد والاتباع والتزكية. إذا أتينا إلى سورة البقرة بعد سورة الفاتحة، مقصدها التوحيد، وأقسام الناس وأصنافهم من التوحيد، منهم من آمن هدى للمتقين، ومنهم من كفر، إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. والقسم الثالث المتلون، يأتي إلى المؤمنين بوجه وإلى الكفار بوجه من حيث التوحيد. يقول المؤمن: أنا موحد معكم، ويقول الكفار: أنا أستهزئ بهؤلاء المؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. سورة البقرة كلها تتكلم عن التوحيد. ولذا الله عز وجل لما ذكر أصناف الثلاثة من التوحيد، مؤمن وكافر ومتلون منافق، ذكر الله عز وجل أمثلة له مفصلة فيها. مثال للكفار، من هو أمثل مثال للكفار؟ رأس الكفر إبليس. ذكر الله عز وجل قصة إبليس مع آدم مباشرة بعد أن ذكر الله عز وجل أصناف الثلاثة. فصل الله عز وجل في هذه الأصناف الثلاثة، ذكر صنف الكفار. أول صنف ذكره بعد أن تم تلخيص الأصناف الثلاثة، ذكر الله عز وجل أمثل مثال للكفار إبليس في قصته مع آدم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد، الكفر. ثم بعد ما انتهى الله عز وجل من الكفار وبيان فصول هؤلاء الكفار، ذكر الله عز وجل المنافقين. رأس النفاق اليهود، يظهرون بأنهم مؤمنون بالكتاب المقدس بالتوراة ومتبعون للتوراة، فيما بينهم أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. ولذا بعد قصة آدم عليه السلام مباشرة مع إبليس، قال الله عز وجل: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي. هذا أمثل مثال للمنافقين.
وذكر الله عز وجل هؤلاء ذكر بني إسرائيل في 84 آية. ابتدأت مثال المنافقين يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، وانتهت يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. 84 آية فصلت تفصيلا في المنافقين، والصنف الثاني موقف من التوحيد. ثم ختم الله عز وجل القرآن أو سورة البقرة بخاتمة مسك، وهم صنف المؤمنين. من هو على رأس المؤمنين؟ الخليلان. من هم الخليلان؟ إبراهيم والنبي صلى الله عليه وسلم. وإذ ابتلى إبراهيم مباشرة بعد بني إسرائيل يا بني إسرائيل ولا تنفعها الشفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. فصل الله عز وجل في صنف الموحدين على رأسهم الخليل إبراهيم الذي في دعوته ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. من هو رسول منهم؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. كل سورة البقرة تتكلم عن التوحيد وأصناف الناس من الموحدين من التوحيد. ثم ذكر الله عز وجل سورة آل عمران. سورة آل عمران الاتباع. سورة آل عمران اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا الله عز وجل ذكر في سورة آل عمران غزوة أحد عندما عصى بعض الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، عصوه لم يتبعوه في الرمي. نهى الرماة أن ينزلوا من جبل الرماة لأجل الغنيمة، لكنهم نزلوا وعصوا النبي صلى الله عليه وسلم، فتحول النصر إلى نكسة في غزوة أحد عندما لم يتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا الله عز وجل في هذه السورة ماذا قال؟ إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا نبي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. يقول ابن عباس في حديث البخاري هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخذ الله ميثاق النبيين منذ نوح إلى عيسى عليهم السلام إن بعث فيكم محمد بن عبد الله عليكم أن تتركوا ما أنتم فيه وتتابعوه. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. إذن سورة آل عمران تتكلم عن الاتباع. القسم الثاني الأصل الثاني الموجود في سورة الفاتحة. انظر التسلسل. سورة النساء تتكلم عن الأخلاق والتزكية، كيف نتآلف نحن في هذه الأمة عن طريق التخلق بكمال الأخلاق كأننا إخوة من نسب. الإخوة من نسب كيف يتعاملون مع بعضهم؟ يتعادون، كل من يمكر الآخر، يتحابون. الإخوة من نسب. ولذا الله عز وجل من بداية السورة ابتدأت سورة النساء بماذا؟ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة آدم وخلق منها زوجها حواء وبث منهما رجالا كثيرا ونساء كلنا أبناء آدم وحواء. إذن كلنا من نسب واحد، كأن من نسب واحد إخوة. واتقوا الله الذي تساءلون به. لما قال الله عز وجل الأرحام؟ واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم رقيبا. ما الفائدة من كلمة الأرحام؟ انتبهوا، كلكم من رحم واحد. إن كنا كلنا من رحم واحد، إذا نحن إخوة من ماذا؟ في النسب. إخوة في النسب يتعاملون مع بعضهم بكمال الحب ويتخلقون بكمال الأخلاق مع بعضهم. ابتدأت السورة بهذا. أخواني أخواتي، انتهت السورة بموضوع التوحيد، لكن فجأة
الله عز وجل موضوع التوحيد. لن يستنكف آخر سورة النساء، آخر سورة النساء: لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم. الموضوع عن التوحيد. فجأة انتهى موضوع التوحيد، آخر آية من سورة النساء توحيد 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 توحيد. انتهت سورة النساء: يستفتونك قل الله يفتيكم الكلالة. الكلالة ميراث من؟ ميراث الأبناء أم ميراث الأمهات أم ميراث الآباء أم ميراث الزوجات والأزواج أم ميراث الإخوة؟ ميراث الإخوة. لما انتهت سورة النساء بميراث الإخوة؟ كلكم إخوة. ابتدأت بأنكم إخوة، انتهت أنتم كلكم إخوة بميراث الإخوة. ذو إخوان التناسب، كلنا نتعامل، يجب أن نتعامل مع بعضنا كأننا إخوة من أم واحدة ومن أب واحد. إذا نتعامل بكمال الأخلاق التزكية. الآن انظروا الترتيب: البقرة التوحيد، آل عمران الاتباع، النساء التزكية. الآن الله عز وجل أخذ عليه، الله عز وجل الآن بين لنا الأصول الثلاثة: التوحيد والاتباع والتزكية. الله عز وجل الآن يأخذ علينا الميثاق على الأصول الثلاثة، أن نلتزم بهذه الأصول الثلاثة. أتت سورة المائدة، تبدأ سورة المائدة بماذا؟ يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، العقد الذي بينكم وبين الله، ميثاق على الأصول الثلاثة، نلتزم بالتوحيد والاتباع والتزكية. فسورة المائدة سورة المواثيق، بدايتها أوفوا بالعقود، انتهت يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ هل الناس استجابوا لهذه المواثيق؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم، ثم انتهت يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. هل وفيت بالميثاق أم دعوت الناس إلى يعبدوك؟ أم وفيت بالميثاق الإلهي؟ أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ربي وفيت بالميثاق، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به، وفيت بالميثاق أن اعبدوا الله ربي وربكم. ابتدأت بالمواثيق وانتهت بالسؤال والحساب على المواثيق، حساب البشر وحساب الأنبياء. هل وفيتم بالمواثيق أم لا؟ إذن سورة المائدة أخذ الله عز وجل علينا الميثاق على ماذا؟ الأصول الثلاثة. الآن الله عز وجل أخذ علينا، عرفنا بالأصول الثلاثة، وأخذ العهد علينا في الأصول الثلاثة، الميثاق. ثم الله عز وجل سلحنا، أعطانا السلاح، الحجج في إثبات التوحيد. ولذا سورة الأنعام سورة الحجج في إثبات التوحيد. وذكر الله عز وجل في سورة الأنعام 12 حجة على صحة توحيد الألوهية. الآن تسلحنا بسورة الأنعام، أخذ الله عز وجل علينا الميثاق على الأصول الثلاثة التي عرفناها، ثم تسلحنا بالحجج. ننام في البيت ونجلس في البيت، نرى فقط التلفاز في البيت، أم نرى فقط الآيفونات والأجهزة التواصل، نضيع أوقاتنا فقط في هذا؟ علينا أن ننطلق بالدعوة إلى هذه المواثيق، وعندنا الحجج في سورة الأنعام. إذن ننطلق بالدعوة والرسالة. أتت سورة الأعراف موضوعها الرسالة، انطلق بالرسالة الإلهية بالمواثيق الثلاثة وبالحجج التي بينتها لك في سورة الأنعام. كان الله عز وجل يقول لنا بينت لك كل الحجج في سورة الأنعام، وبينت لك المواثيق الثلاثة، وأخذت عليك الميثاق، انطلق بالدعوة والرسالة. أتت سورة الأعراف وهي سورة الرسالة والنذارة. الآن حتى ننطلق بالرسالة والنذارة نحتاج إلى جهاد بالمال وجهاد بالنفس، أليس كذلك؟ كيف تنطلق بالرسالة؟
لابد أن يكون عندك مال وعندك نفس، تجاهد بمالك وتجاهد بنفسك. أتت سورة الأنفال الجهاد بالمال، ابتدأت عن موضوع المال وانتهت بالمال. يسألونك عن الأنفال، تختلفون في الأموال، قل أنفال الله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وانتهت ورزق كريم بآيتين، آية التي قبلها ورزق كريم. موضوع المال، موضوع الجهاد بالمال. إذا الجهاد بالمال سورة الأنفال. سورة التوبة الجهاد بالنفس. الآن إذا جاهدنا بأموالنا وأنفسنا نتوقع الهجمات العالمية علينا بالتشكيك، هجمات عالمية تهاجمنا لتشكك في ديننا كما هو الحاصل الآن. الإلحاد منتشر على مستوى الأرض للتشكيك في ديننا، لكي يشككون في ديننا. أتت سورة يونس من البداية التشكيك، ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. بدأوا يشككون، هذا سحر، هذا ساحر. ابتدأت بالتشكيك وانتهت إن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. ابتدأت بالتشكيك وانتهت بذكر التشكيك وانتهت بذكر التشكيك. ولذا الله عز وجل، أخواني أخواتي، السورة الوحيدة في القرآن، السورة الوحيدة في القرآن التي ذكر الله عز وجل فيها أن فرعون أعلن إسلامه وجهر بإسلامه، أي سورة؟ سورة يونس. السورة الوحيدة التي بين الله عز وجل فيها تراجع فرعون عن التشكيك، وهو أكبر مشكك على وجه الأرض، تراجع عن تشكيكه لحظة الموت. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن عندما وصلت الروح الغرغرة ما تقبل هذه التوبة. وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، لكل مشككين آية. فالله عز وجل في السورة الوحيدة التي ذكر الله عز وجل فيها بأن فرعون تراجع وأعلن التوحيد، سورة التشكيك. انظروا إلى أكبر مشكك على وجه الأرض تراجع عن تشكيكه. كل المشككين يعلمون صحة هذا الدين، على رأسهم فرعون. انظروا تراجع لحظة الموت. سورة التشكيك. إذن بعد الجهاد بالمال والجهاد بالنفس لنشر هذا الدين، هجمات عالمية للتشكيك في ديننا، سورة يونس. ثم أتت المواساة الإلهية. الله عز وجل لا يسلمنا للمشككين ولا يجعلهم يتسلطون علينا، بل الله عز وجل يكون معنا ويخفف عنا وعن آلامنا. وهي سورة المواساة يواسينا. سورة هود. سورة هود هي سورة المواساة. الله عز وجل يواسي المؤمنين، يقول أنا لا أسلمكم لهم، لن أترككم لتكونوا فريسة لأولئك، بل أنا معكم. ولذا الله عز وجل ذكر قوم نوح وعقوبتهم، وذكر قوم هود وكيف عاقبهم، وذكر قوم ثمود وكيف عاقبهم، وقوم لوط وكيف عاقبهم، قوم شعيب كيف عاقبهم، وفرعون وعاقبهم، إلى أن انتهت السورة لنثبت به فؤادك. هذا القرآن لنثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الله عز وجل أنتم في عين الله، والله عز وجل ليس غافلا عنكم أيها المؤمنون، وليس غافلا عن الكفار في فعلهم
بكم في فعلهم بكم فأنتم في عين الله. سورة هود سورة المواساة الإلهية. إذا الله عز وجل يواسينا ويخفف من آلامنا، ألا نقبل عليه بالحب ونبذل قلوبنا وحبنا لله؟ أتت سورة يوسف، سورة الحب وسورة المحبة. انظروا إلى كل مخلوق أحب يوسف كيف تصرف، بذل كل الأسباب التي بين يديه من أجل محبوبه. فلنبذل نحن أولى أن نبذل كل أسباب الحب لله عز وجل، فهو المحبوب الأول وهو المحبوب الأعلى. هذه سورة يوسف. إذا أحببنا الله وبذلنا الأسباب للفوز بمحبة الله، الله عز وجل يلقي في قلوبنا الاطمئنان والسكينة. وإذا أتت سورة الرعد سورة الاطمئنان، ولذا في منتصفها ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذه سورة الرعد سورة الاطمئنان. حينئذ الله عز وجل يلقي في قلوبنا الاطمئنان والسكينة، بل ويغدقنا بحبه. أتى سورة إبراهيم، الله عز وجل يغدقنا بحبه، سورة إبراهيم. بل يحفظنا الله، سورة الحجر. بل ويكرمنا الله عز وجل بالنعم الكثيرة، سورة النحل. بل بالخصائص يخصنا الله تبارك وتعالى بخصائص ومميزات، سورة الإسراء. وهكذا إخواني وأخواتي وأبنائي وبناتي كذلك، هكذا كل سورة في القرآن لها علاقة بالسورة التي قبلها والسورة التي بعدها، كأنها عقد من الدرر، إذا تساقط الدرة تساقط جميع الدرر. الآن أخوان هذه المقدمة، نتساءل الآن، كل منا يريد أن يتوصل إلى مقصد السور. كيف يا عدنان؟ أخبرنا كيف نتوصل إلى مقصد كل سورة. لا نريد منك أن تملي علينا وتقول هذه السورة مقصدها كذا، نحن نريد أن تكون لنا ملكة نستطيع من خلالها أن نتوصل إلى مقصد السورة. ما هي كيف نستطيع أن نتوصل بأنفسنا إلى مقصد السورة؟ هناك 6 طرق بإذن الله، إذا جمعناها وسعينا فيها نتوصل إلى مقصد السورة. سأذكر طريقا أو طريقة، وأذكر لها مثالا، ثم أطلب منكم بمثال آخر أن تتوصلوا أنتم بأنفسكم إلى مقصد السورة من خلال كل طريق بإذن الله. أخواني، نأخذ الطريق الأول أو الطريقة الأولى. اقرأ أول 10 آيات من السورة وآخر 10 آيات من السورة تقريبا، أول 10 آيات أو 15 آية من السورة، وآخر 10 آيات أو آخر 15 آية